اصبحنا واصبح الملك لله يا الله. نمت نومة دخيل يا ابو النوم، النوم النمت كارثة مو نومة. هسه عندنا شغل يوم 4 يعني اليوم الشغل كله خالف. وشان اقعد وشان اقعد اقعد وشان اقعد. بوقتها عميد حردان كان المسؤول، قال انت ابن الجنوب؟ قلت له ايه. قال خاف يصير قوة أرضية تدخل بر تتلقاهم شباب. بلشنا بالتصفط والكذب من الصباحيات يا اخويا. اللي يسمونه شارع الموت، كان بوقتها صاير الانسحاب. اسكت ولا تدوخني وتعال اطلع برا بسرعة، خلنا نعلمك شغله تكتيكي، ترجع السرب ورا سرب، اللواء فلان، الفيلق الاول، الفيلق الثاني، الفيلق الرابع. اوف الفيلق وانتبه، اليوم 4 make 8 safe in the sun، يفتهم؟ يعني احتفالات. سرية تنسحب العالم، دبابات على وازات. وصلنا مرحلة الوحش، قعدت انا هناك ادق ادق ادق، كانت قبلت علينا طبت من الكويت دبابة، لهسه لحد الان اتذكرها، كان لونها صحراوي. طبت علينا دبابة، اول دبابة طبت. يا معود انت جاي وراح تخبرني، والله راح تخبرني يا بابا. الدولة صاحبي قال ابو شاهين ما بقى عندنا، قلت له أطلقني في نفس اتجاه إطلاقك لجاسر، لم أكن مستعدا. مندفع، هذا أنت؟ مررت ببيت الرعب. وبمناسبة قرب رمضان أهدي لك سمبوستين، الحرفين الأولى لعدوك والباقيين على خدك. وخلص يا عسل، رمضان على وصول، حسنات على طول، وصيامك مقبول.